أشهد أن محمد رسول الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما أعطيت ولك الشكر على ما مننت به وأوليت. نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا ودنيانا التي فيها معاشنا وآخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا
وإذا أردت بقوم فتنة أن توفنا غير مفتونين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالصلاة والصيام، ولك الحمد بالأهل والمعافاة. إلى طريقك هديتنا، ومن كل ما سألناك أعطيتنا، فلك الحمد كثيرا كما تكرم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تهب كثيرا. لا إله إلا الله رب الأرباب ومنزل الكتاب ومسبب الأسباب وجامع الناس ليوم الحساب. سبحان العزيز الوهاب، سبحان الغفور التواب، سبحانك من إله عظيم تغفر الذنوب ولا تبالي. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه. اللهم يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين، اللهم زيننا بزينة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وعلى الصراط نورا، ويوم القيامة شفيعا، وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا به الحلل، وأسكننا به الظلل، وزدنا به من النعم، وادفع عنا به النقم. يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات
الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم يا أكرم الأكرمين اللهم انقلهم من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جناتك جنات الخلود في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب. يا رحيم يا ودود يا رحيم يا ودود. وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم كن معنا يوم نفارق الأحباب. اللهم كن معنا يوم يتخلى عنا الأهل والأقارب والأولاد. اللهم كن معنا يوم نوضع في التراب. اللهم كن معنا يوم البعث والحشر والحساب. اللهم اجعل آخر كلامنا من هذه الدنيا لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم ثبتنا عليها اللهم ثبتنا عليها اللهم أحينا عليها وأمتنا عليها وأمتنا عليها. اللهم توفنا وأنت راض عنا غير غضبان. اللهم توفنا وأنت راض عنا غير غضبان. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم اجعلنا عند الموت والقيامة من الآمنين. اللهم لا تجعلنا من رحمتك من القانطين ولا من عفوك من الآيسين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقامت القيامة بأهوالها. إلهنا وربنا ومولانا بأي قدم نقف بين يديك وبأي لسان نعتذر إليك وبأي عين ننظر إليك وبأي عين ننظر إليك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وخير أعمالنا خواتيمها وخير أعمالنا خواتيمها. يا الله يا رحيم يا سميع
يا بصير يا عليم يا حفيظ يا لطيف يا خبير يا حليم يا جليل يا كريم يا مجيد يا رشيد يا رشيد يا قوي يا عزيز يا عزيز يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا مصور يا شكور يا صبور يا صبور يا غفور يا غافر يا غفار يا قهار يا فتاح يا خافض يا رافع يا علي يا معز يا مذل يا حكم يا عادل يا عادل يا حكم يا عادل يا حسيب يا حسيب يا حسيب يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان يا صمد يا صمد يا ودود يا ودود يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا باطن يا لطيف يا خبير يا مالك الملك يا مالك الملك يا أكرم الأكرمين يا باسط اليدين بالرحمة رباه أتيناك بذنوب كثيرة وأخطاء عديدة وأعمال مشوهة ببابك وقفنا ومنك رجونا ولن نطرح بابك حتى تغفر لنا رباه إنا غارقون في الذنوب ورضاك عنا غاية المطلوب لا شك يا ربي أنها مهما بلغت ذنوبنا أنت مزيلي ألست أنت القائل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله لا يغفر الذنوب جميعا فها نحن ندعوك فاستجب لنا وها نحن نتوب إليك فتقبل منا وتب علينا ونستغفرك فاغفر لنا اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم واغفر لنا فإنك علينا قادر واغفر لنا فإنك علينا قادر اللهم اجعلنا ممن يفوز بقيام ليلة القدر اللهم اجعلنا ممن يفوز بقيام ليلة القدر اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وتضرعنا يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين إلهنا ما أنت صانع الليل ما أنت صانع الليلة بعبادنا قروا بتقصيرهم
واعترفوا بذنوبهم واعترفوا بذنوبهم يا من إليه يلجأ التائبون يا من إليه يلجأ المذنبون يا من إليه يلجأ المقصرون يا من يجيب المضطر إذا دعاه يا من يكشف السوء عمن ناداه يا حبيب التائبين يا سرور العابدين يا قرة أعين المعارفين يا قرة أعين العارفين يا أنيس المنفردين يا حرز اللاجئين إلهنا أغلقت الملوك الأبواب وأوقفت عليها الحجاب وخلا كل حبيب بحبيبه وقلوب العارفين تأبى إلا حبك اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين وهب المسيئين منا للمحسنين اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا همًا إلا فرجته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة إلا قضيتها يا أكرم الأكرمين ولا تائبا إلا قبلته ولا عاصيا إلا هديته ولا مستغفرا إلا غفرت له يا أكرم الأكرمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الله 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا
محمد رسول الله.